اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا صباح الفل والورد والرضا من عند الله سبحانه وتعالى. النهاردة صباحكم تفاؤل، صباحكم هنا، صباحكم كل حاجة جميلة. النهاردة هو اللي صمم يروح يطيبها. هي ايه؟ في الأول لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ رشا، ويلا نشوف، نسمي الله ونتوكل على الله ونشوف احنا هنعمل ايه. احنا متبلين الفرخة دي التتبيلات اللي احنا ياما عملناها مع بعض على القناة من قبلها بيوم، تمام. وقال لي يا ماما انا هروح اولع النار وتكوني حضرت لنا شبكة الفراخ. وطبعا زي ما انت شايفه معايا هنا كده انا حضرتها وحطيت عليها زيت عشان ما تلزقش، وبقيت التتبيله حطيتها عليها كده زي ما انت شايفه بالظبط. مش عايزه تحطي ما تحطيش، ده بقيت التتبيله. بس هي خدوها الولاد طلعوها فوق وهم اللي طيبوها، وهنشوف هم طيبوها ازاي، وهنروح دلوقتي نصور هم بيعملوا ايه فوق في الرابع او الخامس. وعلى ما يطيبوها ويظبطوها كده يكون انا عملت المكرونه بقيه الاكل. هولع البوتاجاز وجبت ميه هنا سخنه واحط عليها ملح زي ما انت شايفه معايا هنا. هي ليه لونها غير على طول كده؟ علشان اساسا الميه نازله من الحنفيه سخنه، فما غابتش دقيقتين 3 ولقيت الميه غلت بسرعه. الحله ديت فيها شويه صلصه، تمام، بس مش هيكفهم. فروحت دلوقتي افرم بصل وتوم وطماطم. شايفين اهي، مش هتكفي خالص، والله. زي ما انتم شايفين معايا هنا كده الحله غلت بسرعه، اهيت ما خدتش دقيقتين 3 ولقيتها غلت. وهحط بقى المكرونه كده تستوي مع نفسها. وبعد كده هروح اعمل ايه في الكبه؟ هنفرم الطماطم والبصل. عايزه اقولك ان احنا يعني اول مره اجرب مكرونه التموين، بس لقيناها طعمها جميل جدا والله. فالمهم ان انا سبتها هيت. انا كنت متخيله كده ان المكرونه ديت هتعجن ولا حاجه. فقلت بقى طبعا المكرونه لو عجنت معاكي يبقى انت غطيتيها. طالما انت حطيت المكرونه سخنه في الميه السخنه يبقى عمرك ما تغطيها عشان ما تعجنش معاك. كل شويه ابص عليها بلاقيها جامده، كل شويه ابص عليها الاقيها جامده. فطبعا انا دلوقتي بعمل الطماطم والبصل. ثواني بقى شوف احنا هنعمل ايه. مكرونه ما تتسابش، كل شويه تبص عليها. خلاص انا اساسا فصلت الكاميرا ورجعت لكم تاني على ما كانت استوت. هي خلاص استوت، هطفي عليها ويلا بقى بينا نشوف احنا هنعمل ايه بعد كده. خدتها عشان اصفيها على الحوض، طبعا النار لسه قايده. هغسل الحله وهجيبها تاني عشان عايزينها، مش هنسيبها في حالها الحله دي. احطها على النار كده لحد ما تنشف شويه، وبعد كده احط عليها الزيت ومعلقه سمنه او زبده. وبعد كده هجيب الثوم واحطه علشان الثوم يبقى نفسه متحمر وحلو. بعد ما حطينا الثوم بالطريقه ديت، طبعا احنا نسينا حاجه النهارده، نسينا نفكر بعض بالورد. احنا عندنا على ما الثوم يحمر كده نفكر بعض بالورد للصلاة على النبي، الاستغفار بغير الأقدار. ونحط السبع بهارات كده يتحمصوا معاها، ونحط شوية قرفة برضو يتحمصوا معاها، والدنيا تبقى جميلة كده. اقسم بالله العلي العظيم كانت مكرونة طعمها خيال خيال خيال، تحفة تحفة تحفة. من قبل ما تتشرب وتاخد وتدي مع نفسها كده، ومن قبل ما تخلص، على ما طلعت صورت شوية الشوايه فوق، على ما نزلت لقيت كل واحد غرف له طبق ويقول احنا جعانين يا ماما ريحتها حلوه. كانوا اكلوا نص الاكله من غير الغموس بتاعها، ما شاء الله يعني الحمد لله. هو اللي بيقوم متاخر لازم يقوم جعان. المهم ان بقول لكم المكرونه بتتصفى هناك وصفناها، واحنا طبعا مخلصين حاجتنا وموضبين مطبخنا من بالليل. وطبعا انا وطيت على التقلية دي على ما رحت صليت الظهر وجيت. بعد ما صليت الظهر وجيت لقيتها استوت وبقت 100 100. هبدأ بقى ان انا احط المكرونة اهيت. ما شاء الله مكرونة تحفة يا جدعان والله العظيم. طب هي ليه شابكة ببعضها شوية كده؟ والله يا جماعة انا ما حطيت لها زيت لا في المية ولا بعد ما صفتها. يا قلبك الجامد، والله وربنا
وربنا ما حطت لها زيت خالص، لا في المية ولا بعد ما صفيت، هي بس نقطة الزيت الصغيرة اللي بتاعت التقلية وخلاص. فانا طبعا هناخد الشوية اللي احنا غليناهم دول طبعا ايه، وكده يبقى احنا خلصنا تقلية الاسبوع ده، وان شاء الله نبقى نعمل تقلية غيرها. زي ما انت شايفه معايا هنا كده، هي هتحمر، ده هتبقى حمرا فظيعه، بس انا مش عارفه ليه مظلومه هنا كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، واستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم فك كربنا، اللهم فك كربنا انا وكل السامعين. رب فك كربنا يا رب، وكرمنا وسد من علينا وارحمنا وسامحنا وعافينا. احنا عايشين عشان نعبد ربنا، والله ما احنا عايشين عشان ناكل ونشرب بس والله ونستمتع بالحياه. ربنا ليه حق علينا، لازم ان احنا نعمله. نعمل ايه؟ نعمل العبادة، نقوم بالعبادة على الاقل، ومش باكمل وجه، على قد ما تقدري وربنا يهديك على قد نيتك. نصلح النية ما بين بعضنا، نسامح بعضنا. الدنيا مش مستاهلة في اي حاجة. زي ما انت شايفه معايا هنا كده، انا عندي رز قبلها بيوم كان مدسوس باللبن بقى وكده يعني، وحطيت عليه دلوقتي هجيب السمنه او زبده احط عليه دي حته وشايه كده، فانا ولادي طبعا ما بيحبوش الحاجات دي. المهم ان انا يعني هفك الرز من بعضه كده، وهجيب بقى ايه سمنه او زبده كده واحط على الوش واغطيه زي ما انتم شايفين عشان يديله طعم ونفس كده جميل. وهبدأ بقى ان انا ايه كده، عندي رز وعندي مكرونة، وهنروح نشوف الشواية والولا يوسف. احنا كده هنوطي عليه، نشوف الولا يوسف عمل ايه بقى. تعالي بقى نشوف كده. ولع خشب كتير، وقام جاي واخد الشوايه وجه ايه شوي. على ما طلعت بسم الله ما شاء الله لقيتها مستويه خالص، ما غبتش دقيقه يا دوبك صورت بس وهي على النار، وخدتها ونزلنا وكان احلى يوم واتغدينا. وبسم الله ما شاء الله ربنا يبارك لنا في ولادنا كلهم يا رب جميعا بنات وصبيان، واللي ما اتجوزت يا رب اجعلها سنة سعيدة كده، سنة خير، سنة وشهر طيب كده. طبعا هو مشمر وعامل نفسه ان هو ايه بيزرع في الارض بقى. فالمهم شايفين قولوا شايفين، شامين قولوا شامين، شايفين اللي انا شفته كان هيوقع الفرخة في النار. المهم زي ما انتوا شايفين معايا هنا كده، احنا بنشكره طبعا على المجهود الرائع. لازم تشكري ابنك لو عمل لك اي حاجة، لو لازم تشكري بنتك برضو لو عملت معاكي اي حاجة. يعني مش كتر خيرهم، لا هما واجب عليهم ان يساعدوكي، بس عشان تشجعيهم، عشان تحببيهم فيكي، عشان مش كل شوية شخط وزعيق وزعل وكلام من ده. لازم تقربي من ولادك، لازم تتكلمي معاهم. الاولاد صغيرين وكبار محتاجين ان هم يتكلموا مع ماما ومع بابا. بابا مش فاضي، ماما موجودة. زي ما انتم شايفين بتنزل اي سوائل منها يطلع عليها الصهد، تعمل دخان فظيعة فظيعة، ريحتها جميلة جدا جدا جدا. اتمنى ان الفيديو النهاردة بصراحة يعني هو مش محتاج غير انك تعملوا لايك وتشير الفيديو، ولو لك اصحاب وشايفة ان قناتي مفيدة لك، اتمنى من الله انك ايه تقولي لاصحابك تعملوا الاكلات اللي احنا بنعملها. نفكر بعدنا بالاكلات، اكلات زمان اكلات دلوقتي اونلاين، بدل ما تروحي تجيبي اونلاين، بدل ما تروحي تجيبي اوردر، بدل ما تروحي اعملي حاجتك في بيتك، حاجة نظيفة حاجة جميلة كده كده. الحاجة موجودة في البيت، ليه نروح نشتري من بره؟ ليه شوفي المكرونة، الله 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 الله، ايوه كده هو ده الكلام، ايوه هو الكلام، الجمال غلب الكلام. زي ما انت شايفة معايا هنا كده. بنغرف بقى علشان بابانا جاي، وطبعا جوزي ربنا يبارك لي فيه، وولادي طبعا موجودين. وبقول لكم يوم اجازه، يوم الاجازه بقى، يوم الاجازه هنعمل بقى 3 اطباق كده، فيه اللي راح دروسه اكل سريح كده، وفيه اللي موجود. وهنغرف بقى طبعا طبقين رز بقى كده زي ما احنا شايفين كده. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. طبعا في الوقت ده كانت هدوره بتعمل ايه؟ بتعمل السلطة وبتعمل الخيار، وبتطلع المخلل من من البرطمان. وطبعا انا عمالة اغرف وهي عمالة تعمل السلطات، وربنا يسترها معاها وان شاء الله تنجح. هي ما كانتش حاطة في دماغها ان هي تظهر خالص. يلا الحمد لله على كل شيء.
المهم زي ما احنا شايفين طبعا البنات البنوتات العسل بتعمل بقى ايه سلطة المشاوي، وبتعمل وطبعا انا بغرف ربنا يديمنا نعمة كده يا رب، يزود النعمة عندنا جميعا. هي قاعدة بتضحكنا والله العظيم، ما انا عارفة اعمل ايه. طبعا زي ما احنا شايفين كده انا خدت الحاجات ورحت بقى ايه على الرخامة ورا علشان اعرف اوريكم قدام الكاميرا الفرخة بتاعتنا. طبعا اوعى تقولي لي ان هي محروق، وربنا التتبيلة اللي احنا حاطينها هي اللي عاملة كده. ده جميلة جميلة جميل، كفاية ان انت تاكلي كده وما تحسيش ان فيه كفاية اصوات الغريبة اللي احنا بيتنا على الطريق بقى. كفاية ان انت تاكلي كده وما تحسيش ان فيه دم ولا فيه اي عظام في العظام بقى دم ولا اي حاجة من دي. حاجة كده تحفة ناشفة جميلة حاجة. سلام، الله الله الله. سلام ايدك يا يوسف، وبألف هنا وشفا لكل اللي اكل منها، وربنا يديمكم نعمة يا رب وحياتنا كده، ولادنا طبعا ومتابعينا اللي زي العسل. وطبعا زي ما احنا شايفين كده بصراحة يعني مش عايزة كلام مش عايزة كلام. جميلة جدا، بموت في المشاوي، بحب المشاوي جدا. وزي ما احنا شايفين مع بعض كده بعمل بقى ايه، بطلع بقى ايه من الشبكة وبحط في الاطباق وحاجة كده. بألف هنا وشفا لكل اللي اكل منها، وبحبكم كتير. وما تنسيش الأذكار والدعاء والاستغفار، ودايما بنفكر بعض بذكر الله. ربنا يكرمنا جميعا يا رب ويكرم ولادنا. طبعا الفيديو أوشك على النفاذ، واشوفكم في فيديو تاني. اتمنى لكم كل حاجة حلوة في الدنيا وحظ سعيد في اي حاجة. طبعا كده خلاص هناخدها بقى وننقعها في المية. ودي المشاوي بتاعتنا، طبعا مشاوي يعني خضرة، لازم نحط على وشها خضرة كده ونظبطها ونخليها مية مية. وطبعا الايه الحلو بتاعنا كان عناب وحط فيه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رمان. ودي الاكله بتاعتنا كده، خدتها وحطيتها على الرخامه، ولما جوزي جه وولادي اتجمعوا كده حطينا الاكل واكلنا. اشوفكم في فيديو تاني واشوفكم في فيديو جديد. وطبعا الكبر اللي احنا عاملينه مع بعض والخيار برضو اللي موجود في الطبق ده طعمه تحفه تحفه جد، حاجه جميله جميله جدا جدا. ممكن تحطي جوز الهند على دي بوسه مني لكم، وما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب. ممكن تحطي جوز الهند لو عندك ضيوف، انما احنا عاملينها لنا كده فعادي. احبكم كتير، سلام.